في نيسيا وبولونيا في إيطاليا، وفي جامعة نانت في فرنسا، وعمل أستاذا زائرا في جامعة السوربون الجديدة. وها هو اليوم يعلن اختراقه حقل النقل وتدشينه حقل السرد عبر روايته رقص الصادرة مؤخرا عن دار طوى للثقافة والنشر. هل ثمة مثير في هذا الرقص؟ وما الإيقاعات التي ناغمها الدكتور معجب في روايته؟ وهل ركب الدكتور معجب موجة السرد أسوة بنقاد سعوديين آخرين أغراهم الحراك الروائي، أم أنه كان يختزن قدرة سردية ظل يتحفظ عليها؟ لعلنا في هذا اللقاء نكشف المزيد عن هذه الرواية وعن الناقد والروائي الدكتور معجب. فأهلا وسهلا بكم، وسأترك له الحديث في حدود نصف ساعة لنعود إلى مداخلاتكم وتساؤلاتكم بعد ذلك. شكرا يا عزيزي. أسعد الله مساءكن ومساءكم. ترى فرانكفون يبدأ بجانزي مسير. الحقيقة سأشكر الدكتور عبد الله الرشمي على أن وضعني في هذه الأمسية. حاولت أن أتجنب مثل هذه اللقاءات إلى أن تأخذ الرواية مداها ولا أتدخل فيما بينها وبين القارئ، لكن لطفه هو الذي دفعه لأن يلح ويلح، وأنا رقيق القلب. شكرا يا دكتور عبد الله. اسمحوا لي في البدء أن أهدي هذه الأمسية إلى غازي القصيبي شاعرا ومثقفا وروائيا. وأحدد غازي الشاعر الشجاع الذي كتب معركة بلا راية وعبد بني الحسحاس، وغازي المثقف الشجاع الذي كتب حتى لا تكون فتنة، وغازي الروائي الشجاع الذي كتب شقة الحرية والأصفورية ففتح أبواب الفتن السردية كلها على مصاريعها. بعد هذا اطمئنوا فلن أتحدث عن رقص، لأنها نصف ما إن تخلص مني حتى أعلن وبكل ثقة وصلت أنه تحرر ولم يعد يقبل أي وصاية من أي أحد. فعلا لقد انقلب السحر على الساحر. فهذا الابن العاق سيتحدث إليكم بعد قليل، وسأكون ترجمانا له أو وسيطا بينكم وبينه، أي فاعل خير لا أقل ولا أكثر. من هذا المنطلق أريد أن أحدد قضيتين أرجو أن تعزز الحوار فيما بيننا. ثانيا، القضية الأولى أن كل ما ورد في هذا النص المتخيل لا يتطابق مع الواقع ولا يوثق لحكاية أو حياة أي شخص بعينه. هذا محال. وأقولها لأن 3 أشخاص اتصلوا بي مرارا وكل واحد منهم يلمح إلى أنني كتبت عنه. والطريف أكثر من هذا أن الأول ممتن كثيرا لما قرأ، والثاني غاضب جدا مما قرأ، والثالث بين بين. ولهم جميعا أقول سأكذب عليكم لو قلت أنني فكرت في أحد منكم لهذا الكتاب. ولقد صدقت أم أرهان باموك حين قالت في نهاية روايته الشهيرة اسمي أحمر: واحترسوا من ألاعيب أرهان فإنه لا يتورع عن ارتكاب أي حماقة في سبيل أن تكون حكاية جميلة. القضية الثانية أنني منشغل تماما ومنذ فترة بكتابات أخرى ولن أسمح برواية رقص بأن تشغلني عنه. فعلا أنا في بداية مغامرة فاتنة، يلا حسن الخاتمة، أنا في بداية مغامرة فاتنة تشاغلت عنها حتى من الله علي بتلك الرحلة البائسية التي تحولت بقدرة قادر من رحلة عمل إلى هجرة نحو قارة جديدة. قرأت وكتبت عنها حتى شغفت بها وعزمت على امتيازها ما تبقى من العمر. والآن دعونا نبدأ. سأقرأ 3 مقاطع عن 3 رقصات ثم أتوقف لأنصت إليكم. وقد نويت أن أهدي الأولى إلى كل من يحب العرض،
والثانية إلى كل أم تحلم بالرقص في عرس ابنها، والثالثة إلى روح محمد الفاسي وكل الغرباء أمثاله. لكنني قررت أخيرا أن أهديها إلى من حضر، وخاصة من يحب الرقص ولا يكره شيئا من الفنون الجميلة. وغدا عندي محاضرة عن الفنون الجميلة في الدورة 52 من برج المملكة. لن أكتب إذن عن رقص كائنات السماء، فأنا لا أعرف شيئا عنه ولا أريد أن يشكك أحد في إيماني مرة أخرى والعياذ بالله. سأكتب عن رقص البشر على الأرض، عن رقصة فتنتني منذ أن سمعتها خبرا عابرا في حكاية قديمة بدت لي هي المهمة حينها. بعد فترة أدركت أن تلك الرقصة هي قلب الحكاية الذي يولد النبض في العروق وينظم الإيقاع في الجسد. بفضلها تعلقت بالأحداث قبلها وبعدها وحفظت مجمل تفاصيلها ولم أحفظها جملا ومقاطع. كنت أراها مشاهد حية تنعشني كلما استحضرتها في يقظة أو نوم. ومن يدري، فلعل السبب هو تلك الإشعاعات التي كانت تتصاعد من روحه إلى ملامحه فإلى كلماته وهو يروي القصة وكأنه يعيش الحدث كله من جديد. كنا قد وصلنا قمة التلة المطلة على القرية. طلبت من سائق التاكسي أن يتركني ويذهب لينقل الخبر بطريقة لا تسبب صدمة عنيفة لأحد من أهلي. خلال 7 سنوات وهم لا يدرون إن كنت حيا فأرجى أو ميتا فأرثى. لم أكن خائفا على أبي، فالشيخ السبعيني المجرب الحكيم كثيرا ما يبدو لي شجرة لوز عتيقة لا تهزها أعتى العواصف. وزوجتي أعرفها شابة كتومة تتخفى عواطفها وراء طبقات من الحياء والخجل ولن تتدفق أمام الآخرين مهما حصل. وابني طفل في 7 لم يرني من قبل وقد لا يقبلني بحب مطلق. كنت أخشى على أمي. قلب الأم يختزل كل أحزان الأبناء ويختزل كل أفراحهم، لهذا يظل يكبر ويتسع باستمرار حتى يصبح الجسد كله قلبا رقيقا حنونا هشا يمكن أن ينفجر حزنا أو فرحا في أي لحظة. لو رأتني واقفا أمامها فجأة أبتسم وأتهيأ لاحتضانها لن تتحمل، وقد تتهاوى قبل أن أصل إليها. وكيف سأطيق العيش لو سقطت بين يدي وأنا أقبلها وأنتشي بروائح الحياة الحميمة في وجهها وعنقها وملابس رأسها؟ قلت له لا يتعجل. رجوته أن يشرب القهوة ويتناول ما تيسر من التمر والزبيب واللباب براحة بال ثم يوصل الخبر بالتدريج. أكدت له أنني سأنتظر مرتاحا حتى لو بقي إلى صلاة العصر، ولم أكن أكذب أو أبالغ، فالهواء بارد منعش والمكان يسمح لي برؤية قرى ومزارع خلتها تخلق للتو لتشاركني مشاعري المحتشدة هذه اللحظة. صعدت على الصخرة، عادت لي أجمل ذكريات طفولتي ومراهقتي. أشعلت سيجارة، أنا الذي لا أدخن، تلذذت بنكهة دخانها وتلذذت أكثر بالخفة الواضحة في حركات يدي الطريقتين. لمحت غيمة تركض من جهة البحر فيقنت أنها جاءت لتمنحني بعض الظل الذي والكثير من الصور المشتهاة. راودتني رغبة في الغناء، غنيت قصيدة غزل من طرق الجبل. سمعت صوتي ينطلق ورأيته يحلق خفيفا حرا صافيا لأول مرة منذ 7 سنين. تمنيت لو نسيني صاحبي ساعة على الأقل. مرت 20 دقيقة حسبتها 2. كم يتغير إحساسي بالزمن الآن. ها هو يمر أسرع مما أريد ولا يمر ببراءة، كأنه يريني بالركض وراء المحال. ولولا أنني كنت منشغلا بما سيحدث هناك لنسيت نفسي وحلقت فوق هذه الجبال. وأنا أنتظره كنت أتوقع سماع القليل من أصوات الفرح العائلية المكتوم لا غير. لم تكن القضية واضحة للناس. كثيرون ربما صدقوا أنني مجرم خطير على البلاد والعباد، وحتى لو عدوني ضحية بريئة فلن يتغير الموقف كثيرا. مثلك يعرف الدولة قوة مخيفة منذ أزمنة الأتراك، ومن يكون خصما لها لا يتوقع الكثير من صخاب البهجة حين ينجو صدفة من خبطتها العمياء المهلكة.
لكن ما سمعته شيء آخر.